السلام عليكم. فيديو جديد. فيلم دونت لوكا، بطولة ليوناردو دي كابريو، جينيفر لورنس، وكوكبة من النجوم: ميري ستريب، جونا هيل، كيت بلونشي، اريانا جراندي، مارك رايلانس وغيرهم من النجوم. الفيلم تأليف وإخراج آدم ماكاي وإنتاج نتفليكس. قبل ما نمشيو للتفاصيل بحال ديما نمشيو للملخص. ليتس جو. الفيلم قصة كيت و دكتور ميندي اكتشفوا مذنب غيضرب كوكب الأرض من بعد 6 شهور وغينتهي العالم. هذا الجانب الخيالي من القصة. الطبيعي والمنطقي انهم يمشيو يبلغوا رئيسة امريكا، وهنا اول صدمة. كيلقاو سخرية، كيلقاو الرئيسة الإدارة ديالها وولدها كيضحكوا عليهم. وكيستمر هاد السخرية، كتستمر فاش كيمشيو لأكبر برنامج تلفزيوني في أمريكا لإعلاميين كيسخروا منهم كيضحكوا عليهم. ولكن هنا بغيت نوقف، حيت هنا كانت واحد الحاجة صادمة ومؤسفة واقعية. هي انه في نفس الحلقة كانت مغنية كتعاود على قصتها مع حبيبها، تفرقات معاه كتبغيه اكسيتيرا، وكيبان حبيبها لايف كيطلبها للزواج. في نفس الحلقة كاين جوج العلماء الفلك كيقولوا العالم راه غيسالي، راه غتموتوا كاملين، غنموتوا كاملين. شنو اللي كيطلع ترند؟ قصة هاد المغنية مع حبيبها، باش تشوفوا فين وصلنا، شنو تأثير السوشيال ميديا. وحتى كيت فاش كتعصب في داك البرنامج، الناس كياخذوا ديك التصويره وكيردوها دي ميم وكيضحكوا عليها. مع الاسف هادشي محزن، خايب وخطير. كاين بزاف ديال التفاصيل في الفيلم. الرئيسة اللي في الاول كتفه من حدث وكتسخر منهم وكتضحك عليهم، واحد الوقيته كتحتاج دير البوس في الحمله الانتخابيه ديالها، كتحتاج تغطي على فضائحها وكتطلع تخطب امام الشعب الامريكي وامام العالم، كيترد هذاك الحدث خطير وكبير، وكتاخذ الحل اللي عطاوها علماء الفلك وكتصيفط الصاروخ فعلا. ولكن هنا كيدخل المال ومارك رايلانس مقدم دور جميل جدا. كيدخل المال وكلشي كيرجع للور، حتى السياسيين كيرجعوا. وهنا بغيت نهضر على جوج الحاجات. اولا قال الناس كيفاش غيموتوا، قالها ليوناردو دي كابريو وميري ستريب، وطلع داكشي ماشي حقيقي. هذه واحد. ثانيا علماء الفلك اللي شافوا هذا الفيلم قالوا باللي كاع داكشي سيونتيفيك اللي تقال في الاول هو واقعي على المذنب، على كيفاش الحل، هادشي كامل حقيقي. ولكن داكشي اللي قال هو خيالي، ما يمكنش. بغيت نهضر كذلك على السوشيال ميديا اللي دارت اساسا على ود واحد الحاجه ايجابيه، على ود التواصل، على ود العلم، على ود الناس يتعلموا، على ود الثقافه، على ود تسليه وضحك، ولكن مرضي. ولكن للاسف ولينا تغطات بالسلبيه، ولا بنادم كيجلس في السوشيال ميديا بحال كيركبوا له السلوكه ديال التفاهه، ديال الفضيحه، ديال السخريه، ديال التنمر. وهذا الشيء ولا تاثر، ولات السوشيال ميديا كتاثر، وبان هذا الشيء في الفيلم.
يا اما كتطلع شي حدث وكتردو كيدير البوز وكيطلع ترامب، يا اما ما كيبانش، يا اما ما كيبانش. وهذا الشيء العلمي وهذا الشيء المهم وهذا الشيء اللي فيه خطوره على العالم للاسف ما كيبانش، حيت طلعات التفاهه والفضيحه راكم عارفين. بغيت نهضر كذلك على واحد الحاجه هضر عليها الفيلم، هي التليفون اللي ولا كيأثر على الاحاسيس والمشاعر. زوين المونتاج في الفيلم، المونتاج اللي يمكن يبان فوضى ولا عشوائيه، ولكن هو مقصود. والعشوائيه كاينه في القرارات، كاينه فاش مشاو يتلاقاو مع الرئيسه وجلسوا كيتسناو حيت كاين عيد ميلاد. ولكن ادم ماكي دار لنا واحد الفواصل بحال هذيك اللعبه ديال كتخرج تنفس الاكسجين، كتكون في البحر وكتخرج تنفس الاكسجين، وهي داكشي اللي دار لنا فواصل فيها طبيعه، فيها حيوانات، وكتعاود ترجع للحياه العشوائيه الفوضى. زوينين المشاهد، مثلا مشهد فاش مراتو كتحصلو كيخونها وكتجي وكتقاتلوح عليه، كتلوح عليه الدواء ديال الضغط وديال الضعف الجنسي، كتقول لها شنو خديتي. زوين. رموز في الفيلم اللي عندها دلالات بحال اللوحه اللي كاينه في البيت الابيض اللي فيها الهنود الحمر، بحال العشاء الاخير اللي كيشبه لوحه العشاء الاخير ديال ليوناردو دافنشي. بحال فاش مشاو لذاك الكوكب الاخر ومشاو غير لبيض البشر، هذه عندها دلاله. زوين مشهد فاش تقسموا، وحدين كيقولوا لهم شوفوا الفوق وحدين كيقول لهم ما تشوفوش الفوق. وبغيت نهضر على واحد الحاجه، على المشاهد الاخيره فاش اكتشفوا باللي داك المذنب فعلا غيهبط وفعلا غينتهي العالم. هنا السلطه، المال، الشهره كيولي على الجانب، صافي الموت. كتولي كلشي كيمشي عند عائلته، كلشي كيمشي للحب، كلشي كيمشي للدفء. وسمعت واحد الفنانه اخيرا كتقول انا العساسلت غنمشي عند عائلتي، عند المحيط الصغير ديالي. وهذا واقع، هذه حقيقه. زوين بزاف دوك المشاهد، زوين بزاف العشاء الاخير، وداك العشاء الاخير اللي هما مسوقينش وباغيين يجلسوا كل دقيقه مع بعضياتهم، باغيين وكيبدلوا المواضيع بسرعه باش ما يكونش صمت في داك الجلسه. زوينه بزاف. زوين التسامح فاش جا راجلها ليوناردو دي كابريو دكتور ميندي وسامحاته وخا خانها. بغيت نهضر على ميري ستريب، ماشي انا اللي غنهضر عليها، فنانه قديره، ولكن بغيت نهضر على واحد جوج المشاهد. ديجا هي مثلات خطير، الدور ديالها واعر، مي بغيت نهضر على واحد جوج المشاهد. مشهد فاش كانت كتكمي وموراها فلامابل قابل للاشتعال وهي ما مسوقاش، ديك اللعبه انا الحاكم ما مسوقاش، وفاش كانت غادر الكوكب الاخر مع رجل الاعمال وتفكرات بلي نسات ولدها. كاين ناس كيتبعوا المال كينساو ولادهم، كينساو عائلتهم، وهذا المشهد عنده دلاله. زوين بزاف تمثيل جينيفر لورانس، وتتمثل بعينيها، وهذا اصعب واجمل تمثيل. زوين تمثيل ليوناردو دي كابريو، ماشي انا اللي غنهضر عليه، راه احسن الممثلين في جيلو. وشاد الدور من الاول حتى الاخر، ومتوتر وقلق وكيترعد من الاول حتى الاخر.
زوين بزاف، واخا هو ما فهمتش علاش تبدل، علاش تقلب واحد الوقيته ولا معاهم. بزاف الناس قالوا هاد الدور اي واحد يديرو، ماشي احسن دور ديال ليوناردو دي كابريو، ولكن بعض المرات ما كتختارش الدور، كتختار الفيلم، كتختار القصه، كتختار الفيلم اللي غيدخل للتاريخ. وهذا فيلم دونت لوك اب غيدخل للتاريخ. وعلى فكره ليوناردو دي كابريو وجينيفر لورنس مرشحين للجولدن جلوبز. بغيت نهضر كذلك على جونا هيل اللي منه كانت كتخرج الكوميديا، وبغيت نهضر على واحد الحاجه، سؤال. بعيدا على انه الفيلم يمكن كيهضر على انه الحكومات ورجال الاعمال والاعلام ما كيهتموش بقضايا البيئه مثلا، بعيدا على انه الناس قالوا يمكن كيهضر على كورونا، يمكن كيهضر على الاحتباس الحراري. ميري ستريب اللي كتمثل ترامب في الفيلم، بعيدا على هذا الشيء كامل، بعيدا على انه الناس عجبهم وناس ما عجبهمش الفيلم، بعيدا على انه الناس ما عجبهمش الكوميديا السوداء في الفيلم، ولكن انا بغيت نسول سؤال. واش اليوم الى جا عالم في التلفازه ولا دار فيديو وقال بلي غيسالي العالم من دابا 6 شهور، وبلي مذنب جاي غيضرب الارض بسرعه، واش غنسيقوه ولا غنضحكوا عليه؟ هذا سؤال جاوب عليه الفيلم، بغيتكم تجاوبوا عليه، كتبوا لي في الكومونتير. بغيت نقول لكم لو فيو بزاف، العائله كتكبر كل نهار، وهذا الشيء كيفرحني وهذا الشيء كيعطيني طاقه. بغيتكم تكتبوا لي الا بغيتوا شي افلام نهضر عليهم. لو فيو بزاف. الا كنتي جديد واول مره في القناه دير سبسكرايب. لو فيو.